قبل ما ابدا احكي لك القصه دي خليني اعرفك بنفسي لو انت اول مره تشوفني. انا عبد الرحمن وبدرس وبشتغل في مجال البرمجه، ومن فتره بدات اشارك الحاجات اللي اتعلمتها والرحله اللي انا مريت بيها. ولو انت عارفني قبل كده فانت غالبا عارف ان الموضوع ده بالنسبه لي مش مجرد شغل. خليني اكون صريح معاك واقول لك ان انا كانت نظرتي الكليه للكمبيوتر والتليفون والانترنت هو ان انا عايز اعرف ازاي الحاجات دي كلها بتشتغل. والنهارده انا مش جاي اقول لك ان انا وصلت وحققت كل اللي انا عايزه وعندي كل الاجابات، بالعكس انا بتعلم كل يوم. لكن الفرق الوحيد هو ان انا بدات الرحله دي من بدري شويه، وشفت حاجات كتير كنت اتمنى ان الاقي حد يقولها لي وانا في سنك، وعشان كده حبيت اعمل الفيديو ده. هحكي لك انا بدات ازاي، وايه الحاجات اللي كنت بفكر فيها وقتها، وايه الحاجات اللي لو رجع بيا الزمن كنت اعملها بشكل مختلف تماما. ولو انت طالب في ثانوي او حتى ولي امر وبتحاول تفهم ابنك يبدا منين، فاتمنى ان الفيديو ده يساعدك. لو انا رجعت لاول يوم في اولى ثانوي، في حاجه واحده بس كنت اتمنى ان حد يقعد معايا ويقولها لي. مش هقول لك ان انا كنت طفل عبقري وبفتح اللابتوب وانا عندي 10 سنين وبعمل اللي محدش بيعمله، لا يا صديقي، انا كنت شخص عادي جدا واقل من العادي بكتير جدا، واقل من زمايلي في حاجات كتيره جدا كنت بتمنى ان ابقى زيهم فيها. في اولى ثانوي كنت بدات اعرف ان في ناس بتعمل فلوس من خلال الانترنت. يعني بشوف ناس عندها مرتبات وهي قاعده في البيت، وناس بتعمل فلوس وهي قاعده في البيت. انا بالنسبه لي كان كل ده غريب، لان كاي واحد هو شايف ان الفلوس مصدرها الوحيد انك تنزل تشتغل، او انك تكون موظف، يعني تكون بتشتغل في حرفه معينه، او انك تكون موظف في مكان معين او مصلحه حكوميه او حتى شركه. فموضوع انك تجيب فلوس اونلاين وانت قاعد في البيت ده كان بالنسبه لي حلم انا ما اعرفش اوصله. طيب السؤال هنا، هم بيعملوا ايه؟ وهل ممكن اتعلم حاجه شبه كده ولا لا؟ في الوقت ده بدات ابحث كتير جدا عن ازاي اعمل فلوس اونلاين او من خلال الانترنت. بدات ابحث يمين وشمال وفوق وتحت. طيب يا سيدي شكرا كفايه. لحد ما وصلت فيديو للباشمهندس احمد ابو زيد كان بيقول فيه انك عشان تعمل فلوس فانت لازم يكون عندك حاجه من اتنين: اما برودكت بتبيعه، يعني منتج، سواء كنت بتبيع هدوم او كوزماتكس او اي حاجه، او يكون عندك خدمه بتقدمها للناس. في فاليو حقيقيه عندك انت بتبيعها للناس، ومقابل هذه الفاليو انت بتاخد قيمه اللي هي الفلوس. وهنا اكتشفت ان الموضوع مش سحر، لانه لازم فعلا يكون عندك حاجه حقيقيه تقدمها للناس عشان تاخد قصادها مقابل. طيب جميل جدا، عرفنا ازاي نعمل فلوس اونلاين. ايه بقى الحاجه اللي انا ممكن اتعلمها، او ايه البرودكت اللي انا ممكن ابيعه ومن خلال ده اخد فلوس او اعمل دخل اونلاين؟ وهنا تبدا مرحله التخبط الجميل. ومن خلال البحوثات خلاص اقتنعت وايقنت ان انا المفروض اتعلم هاكينج. وما تسالنيش ايه علاقه الهاكينج بانك تعمل شغل او فلوس اونلاين. نعم، إنها المخدرات. بس ده كان تلبية لرغباتي وقتها واحتياجاتي النفسية، ان انت عايز تحس انك بتعمل حاجة محدش بيعملها. وطبعا من خلال المشاهدات الكتير والبحث عرفت ان دي حاجة مميزة جدا للشخص، وبتخليه يعرف حاجات عن الناس مش اي حد يعرف. وده لان اللي كان مسيطر عليا وقتها في الفترة دي هي فكرة الافلام اللي بتبروز شكل الهاكر، وان الشخص اللي لابس هودي اسود وقاعد قدام لابتوب وقدامه كلام كتير بالانجلش بيطلع وبيجري بسرعه، فده اكيد ماسك اسرار العالم كله وبيتحكم في العالم وعنده فلوس لا حصر لها. يعني فعليا يا صديقي انا كنت مفكر ان انا هتعلم كام تكنولوجي، ومن خلال الحاجات اللي انا هتعلمها دي هعرف اتحكم في جهاز اي حد سواء تليفون او كمبيوتر، ومن خلال ده اعرف اخد اللي انا عايزه او اعمل اللي في دماغي. ولكن لما بدات افكر في الموضوع برويه شويه، عرفت واتاكدت ان انا كنت بدور على حاجه تحسسني ان انا مهم اكتر من ان هي تحسسني ان انا عندي قيمه فعليه. ومع ذلك بدات ابحث وادور ازاي ممكن اتعلم الهاكينج وفين ممكن اتعلم. وهنا تواجهنا اول عقبه، وهي الانجليزي. لان كل حاجه تقريبا كانت موجوده بالانجليش، وهنا تكون المشكله. لان انا كنت طالع من ثالثه اعدادي الانجليش بتاعي يعني يكاد يكون صفر. يعني اخري اعرف ان هي يعني هو وشي يعني هي، وساعات كنت بتلخبط واحط ات مكان شي. ما شغاله مش بتنام. ولكن خليني اقول لك ان شغفي ونهمي ناحيه الكمبيوتر والانترنت اللي خلاص كان بدا يتكون بقاله فتره خلاني عندي استعداد اتعلم اي حاجه في سبيل ان انا اوصل للي انا عايزه او اتمكن من الحاجه اللي انا عايزها فعليا. ومن هنا بدات ابحث بالفعل عن مدرس كويس على اليوتيوب بيدرس الانجليش، وسط ملايين المشاهدات عند ناس اساميهم معروفه جدا. ويمكن اول حد جه في دماغك دلوقتي هو برضه اول حد ظهر لي في السيرش وقت ما كنت ببحث. ولكن مع ذلك انا ما كنتش مرتاح مع حد من الناس دي خالص، واكتر حد ارتحت له هو مستر حاتم سميكه. وده كان مدرس وقتها اعتقد كان كل المشاهدات اللي عنده 3 مشاهدات على كل فيديو او 8 مشاهدات. ولكن خليني اقول لك يا صديقي، على الرغم من اللي ده حصل كان احسن حد افهم منه فعلا القواعد او الجرامر بتاعه الثانوي كلها.
وده اللي تابعت معاه، وفعلا من وقتها وبدأ الانجليش بتاعي يتحسن. وده كان بالنسبة لي ادفانتج تانية في حياتي الدراسية، لان احنا كان عندنا قاعدة عند المستر احمد جابر ان احنا بنتخذ وضع السجود من بداية الحصة لحد نهاية الحصة عشان ما نتسألش في اي حاجة. انشغلت شويه في الانجليش وان انا اطوره، واخدت اولى ثانوي كلها كنت بحاول اطور من الانجليش بتاعي سواء دراسيا او عاميا عشان اعرف اتعلم الحاجه اللي انا بتعلمها. وبالفعل دخلت تانية ثانوي وبدات اسال نفسي طب ايه يا معلم، مش هنتعلم هاكينج بقى ولا ايه؟ ولكن اكتشفت مشكله اكبر من الانجليش، وهو ان كل الكورسات او الحاجات اللي فيها فاليو حقيقيه في المجال ده بتكون مدفوعة أو محتاجة فلوس. وهنا تكمن المشكلة الأكبر، وهي إن أنا محتاج أتمنص. والأنقح من ده إن أنا محتاج لابتوب. ما هو أكيد مش هتعلم على كيرماكس مثلا. بالفعل أنا دورت وحاولت أعمل ده بس ما عرفتش. فمشكلة اللابتوب اتحلت بإن أنا وقفت لوالدي وقلت له إن أنا محتاج لابتوب عشان الدراسة ولازم ومهم وحتما ولابد. وبالفعل بصراحة كان عندي نية داخلية كده إن أنا برضه هستخدمه في المذاكرة، ولكن كان الهدف الأكبر هو إن أنا أتعلم عليه الهدف اللي أنا عايز أوصله. وبالفعل في الوقت ده جبت لابتوب كان بحوالي 3000 ونص. ما كانش مبلغ كبير وما كانش مبلغ صغير، كان فئة متوسطة، والجهاز بصراحة عمل معايا الواجب والزيادة. I just wanted to say thanks. وخليني اقول لك ان ده كان اول احتكاك ليا مع اللابتوب في حياتي. كانت كل خبرتي مع الكمبيوتر هي كونتر وحرامي السيارات على كمبيوتر على بتاع السايبر. ومن هنا بدأت أخبط في اللابتوب وأجيب يمين وشمال لحد ما فهمت الدنيا ماشية إزاي. ونرجع للمشكلة الأكبر وهي الفلوس، إن أنا محتاج فلوس عشان أشتري الكورسز أو الحاجات المدفوعة اللي فعلا هعرف أستفيد منها وأخد منها فاليو حقيقية وأتعلم صح. وهنا فكرت إن أنا محتاج أشتغل، لأن أكيد مش هروح أقول لوالدي بعد ما جاب لي لابتوب ب 3000 جنيه ونص أنا عايز فلوس عشان أتعلم هاكينج. فبما إني في دراسة فكان أهم حاجة إن الشغل ما يعطلنيش عن الدراسة، وفي نفس الوقت يجيب لي فلوس عشان أعرف أشتري الكورسز دي. فبدأت أفكر ليه ما أتعلمش مهارة تانية أونلاين تجيب لي فلوس وفي نفس الوقت تكون بتوفر لي الوقت للمذاكرة بتاعة الدراسة وأعرف أشتري الكورسز اللي أنا عايزها. ومن خلال التفحيص والتبحيث والبحث الكتير عرفت إن أسهل مهارة ممكن أتعلمها كبداية هي التصميم. طبعا أنا مش بقلل من التصميم على إنه مهارة قوية جدا. I just wanted to say thanks. ولكن فعلا هي حاجة ممكن تتعلمها لو أنت عندك الإحساس التصميمي، أو أنت حد بيحب يبدع، أو عندك التلوين هواية. فبدأت أتعلم بالفعل التصميم، وخليني أقول لك إنه كان حاجة بدائية جدا. أكيد ما أقصدش تصميم الحاجات البروفيشنال أو البريميوم، ولكن كان بالنسبة لي التصميم يتمحور حول أغلفة المدرسين والتنسيقات بتاعة الملازم. وده اللي بدأت أعمله فعلا. بدأت أشتغل في كتابة الملازم بتاعة المدرسين والكتب، وبدأت أشتغل في التنسيقات بتاعتها وأغلفة الكتب والملازم. ومن هنا بدأت أعمل فلوس. ما كانتش كتيرة، ولكن كانت كافية بالنسبة لي كواحد في تانية ثانوي عايز يعمل فلوس بسيطة عشان يشتري بيها الكورسز اللي هيذاكر منها. وتعالى ننط بالزمن شوية وبلاش أحكي لك أي حاجة لها علاقة بالتصميم، لأن التجارب الأولية كانت كارثية بمعنى الكلمة، وكنت بطلع حاجات زي الزفت لا تقدر بأي ثمن. يا خرا شنو هذا؟ إلا إن عملت فلوس فعلا، أي نعم كانت بسيطة ولكن كانت كافية جدا لقضاء الاحتياجات بتاعتي من خلال الشغل ده. وهنا بدأت أشتري فعلا الكورس اللي أنا كنت محتاج أشتريه. وأول ما بدأت أول حاجة تصدم بيها وهي إن حلمك كله ينزل على الأرض، واكتشف إن مفيش حاجة اسمها هاكينج أصلا، وإن المجال اسمه سايبر سيكيورتي. والسايبر سيكيورتي ليه أقسام كتيرة جدا، كل قسم فيهم بيحتك بحاجة معينة في مجال التك أو التكنولوجيا والإنترنت عموما. واللي اكتشفته أكتر إن مجال الاختراق أو الهاكينج كان معمول عشان يكتشف الثغرات في المواقع أو في الابليكيشنز ويسدها، مش عشان يضر الناس ويسرق ملفاتهم ويشوف صورهم ويبتز حد أو يعمل حاجة. وقتها عرفت إن أي حاجة في مجال الاختراق خارج إطار العمل ده اللي هو اكتشاف الثغرات وسدها أو معالجتها فهو شيء حرام وما ينفعش ومخالف للقيم والمبادئ. وده اللي أنا ما كنتش أعرفه، أو كنت عارفه ولكن ما كانش بقدر الحرمانية أو الترهيب اللي كان موجود جوايا قبلها، بسبب إن أنت شاب
او ان انت شخص بيسعى ورا اهتماماته ورغباته النفسيه والداخليه وهواه، مش بيفكر هو بياخد خطوه عامله ازاي او عواقب الخطوه دي بعد كده ايه. وهنا نوصل لنقطه مهمه جدا ونقف عندها شويه. انا كنت بادئ الرحله عشان الفلوس وعشان احس ان انا شخص جامد وشخص مهم وبيعرف يتحكم في العالم اللي حواليه كله، ولكن مع الوقت بدا يبقى عندي فضول حقيقي عن ان انا عايز اعرف الحاجه دي بتشتغل ازاي، والسوفت وير ده شغال ازاي، والابلكيشن ده بيشتغل ازاي، طب الانترنت ده اصلا تركيبته عامله ازاي. وهنا بدات اكتشف عالم جديد جدا اسمه البرمجه، وعرفت ان البرمجه مش مجرد كود، دي طريقه للتفكير والتنظيم وبناء الاشياء، وده اللي بنسميه حاليا في مجالنا الباترن. الباترن هو النمط اللي انا ببني بيه الحاجه، او النمط اللي انا بمشي عليه، او الاركتكتشر او التنسيق او التنظيم او المسار اللي انا بحط عليه البروجكت بتاعي او المشروع بتاعي. هي دي البرمجه بشكل عام، والكود طلع جزء بسيط جدا من المجال ده. وبعد كل ده نوصل لثالثه ثانوي، وهنا تكون مرحله الضغط الحقيقي. صحيح، بس انا عايز اقول لك ان ده، انا هقول لك حاجه تصدق وتؤمن بيه. يا ريتني كنت انا يا اخي. وبما انك عايش في مصر، فانت بتدخل تحت ضغط الاسره وضغط المجتمع وضغط اصحابك وضغط الدروس وضغط التعليم، ضغط كل حاجه حواليك على انك لازم تجيب مجموع معين ولازم توصل لكليه معينه، وتفكير انك لازم تكون دكتور او مهندس ده كان شائع جدا في مجتمعنا وما زال. لكن انت كواحد بدات تفكر في موضوع مختلف وفي حاجه مختلفه من اولى ثانوي، فاكيد تفكيرك مش هيتغير بالسهوله دي. وكان عندي تفكير مختلف تماما في ناحيه التعليم. مش هقول لك ان انا كان عندي كل المعلومات اللي تطمني وتخليني ماشي في نفس الطريق ومكمل فيه واتغاضى كل التغاضي عن المجتمع واللي بيأمرني بيه، ولكن انا من جوايا كان عندي احساس ان الحاجه اللي انا بتعلمها دي او الطريق اللي انا دخلت فيه ده هيوصلني لحاجه، او انا على الاقل حبه وحابب اكمل فيه. وتستمر الرحله صديقي، وفي خلال ثالثه ثانوي وانا برضو بذاكر للحياه الاكاديميه اللي هي التعليميه، وفي نفس الوقت بذاكر للحاجات اللي انا بتعلمها جديد، وكان وقتي فعلا مضغوط جدا. وعلى الرغم من ده الحمد لله رب العالمين جبت مجموع لا بأس به وكان كويس وكنت راضي جدا. اهم حاجه انك تعدي من السنه دي بدون ما تغش او تغشش حد، لان صدقني الندم على الموضوع ده بعديها بيبقى كبير جدا وقاسي جدا على الشخص، لان انت بتبني حياتك كلها على الشهاده دي. فيا اما حياتك كلها هتتبني على حلال، يا اما حياتك كلها هتتبني على حرام. فانت اللي بتختار وبتحدد انت رايح في انهي اتجاه. وخليك عارف ومتأكد ان احنا في الاول وفي الاخر عايشين هنا علشان نجهز نفسنا للامتحان الحقيقي وهو الاخرة. فلا تتبع هواك في الحتة دي بالذات، وخليك عارف ومتأكد ان اي شيء مكتوب لك انك توصله او تحققه هتحققه وهتوصله. حتى لو عايز تبقى اغنى رجل في العالم هتبقى اغنى رجل في العالم. مش شرط تكون طبيب او مهندس عشان تبقى اغنى رجل في العالم، ممكن تبقى بزنس مان وتخش تجارة من 60 أو 70% وهتبقى أغنى رجل في العالم. فنتخطى الحتة دي ونكمل في مسار الكلية، وبعد ما نوصل لمرحلة التقشف وإن أنا بدأت المفروض أكون ملتزم أو ملزوم من نفسي ومش هاخد أي فلوس من أهلي. وهنا لازم تشتغل فعلا وتصرف على نفسك بجانب الكلية. وخليني أصدمك بحاجة حصلت وموقف فعلا كان قاسي بالنسبة لي، وهو إن اللابتوب بتاعي باظ. وباظ بطريقة تصليحها هيتكلف كتير جدا وهيضطرني إن أنا أشتغل. ده غير إن المجال اللي أنا كنت بشتغل فيه وبجيب منه فلوس وهو التصميم ما كانش برضه فلوسه كفاية إن تصرف عليا في فترة الكلية. كان ممكن أجيب منه أكتر بس كنت هضطر أنشغل بيه أكتر. وبدأت أركن موضوع اللابتوب وانفصل عن الكمبيوتر والإنترنت لفترة طويلة، ولكن هنا تبدأ رحلة المرمطة الحقيقية. ومن شغل في مطاعم لشغل في أماكن مختلفة ما كنتش أتوقع أي توقع إن أنا أشتغل فيها، ولكن كان هدفي الأساسي إن أنا أعمل فلوس وأصرف على نفسي عشان ما أحملش على أهلي بالقدر اللي هم لا يستطيعوا. وكونك شاب في كلية وبتشتغل في الفترة دي فأنت بتتعلم كتير جدا. وخليني أقنعك وأقول لك إن سوق العمل مختلف تماما عن قعدة البيت وعن التعامل مع كل اللي بيحبوه، وبيعرفك على أشكال وناس ما كنتش تتوقع إنك تقابلهم في حياتك. وعلى الرغم من ده ازددت خبرة في التعامل مع طوائف ناس كتيرة جدا وحاجات أنا ما كنتش أتوقع إن أنا أتحط فيها أصلا.
ولكن لله الحمد من قبل ومن بعد كده ربنا من عليا وبدأت أتميز، وجبت اللابتوب بتاعي من خلال الشغل اللي أنا كنت بشتغله، وجبت اللابتوب اللي أنا كنت فعلا بتمنى إن أنا أجيبه في البداية. ولكن هنا تكمن المشكلة. أنا بعد ما انفصلت عن المجال فترة، فأنت عشان ترجع محتاج تعمل تغذية قوية لعقلك وتسترجع الحاجات اللي فاتتك. وعلى الرغم من ان انا ما كنتش بدأت في حاجة لها علاقة بالبرمجة، وبالفعل عدى سنة اولى من الكلية وانا ما اعرفش حاجة يعتبر عن البرمجة غير اسامي اللغات بتاعة البرمجة وبعض اللغات الخفيفة زي HTML و CSS من خلال الفيديوهات بتاعة اليوتيوب. ولكن الحمد لله كان توفيق ربنا معايا، وبدأت فعلا اتعلم وابدأ واكمل في المجال وابدأ في الحاجات الجديدة اللي انا كنت عايز اتعلمها. ولو جيت تسألني لو رجع بيك الزمن هتختار نفس المسار ونفس الطريق وهتمشي فيه بنفس الشكل ولا لا؟ هقول لك هختار نفس المسار ونفس الطريق. وده مش لان انا صحيت في يوم لقيت نفسي وصلت وحققت كل اللي انا عايز اعمله، او لان الرحلة كانت سهلة وما كانش فيه مجهود ولا تعب، او لان فلوسها كانت كتيرة وكانت سخية عليا وادتني كل اللي انا محتاجه. ولكن المتعة كلها كانت في التجربة وفي الرحلة، وإنك بتتعلم كل يوم حاجة جديدة فعلا تفيدك في حياتك، وإنك مميز عن كل اللي حواليك، وإن لما كل واحد فيهم بيحتاج حاجة في مجال التك عموما بيدخل يكلمك أنت، ما بيدخلش يكلم حد، وهو عنده ثقة عمياء إن أنت أكتر حد هيفيده في الحتة دي. فده شيء لوحده يخليك فخور بنفسك إنك فعلا بتنفع الناس وعندك علم حقيقي، حتى لو كانت حاجة بسيطة فهي بتكبر مع الوقت. وهنا أنا مش جاي أقول لك إنك لازم تدخل مجال البرمجة أو أقنعك إنك تدخل مجال معين أو تاخد مسار معين. أنا بس بحكي لك تجربة كنت أتمنى إن حد يحكيها لي وأنا في سنها، لأن دلوقتي أنت عندك فرصة كبيرة جدا إنك تبدأ بدري وتجرب وتتعلم، وفوق كل ده مدعم بشكل أكاديمي من الدراسة بتاعتك. فأنت مش مضطر تشتت نفسك في أي حاجة خارجية زي أنا ما عملت، لأن ممكن بعد كام سنة تبص ورا وتقول يا ريتني كنت بدأت وقتها. وده مش كلامي، ده كلام الناس اللي معايا في نفس المرحلة دلوقتي لكن بدأوا متأخر. صدق دلوقتي واستعن بالله وتوكل عليه، وبس كده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.